اقسم بالله العظيم اني بحس ما حدا بيحبني بهي الدنيا غيري، يعني وامي طبعا، بس الوحيدة اللي بزت حالي هيك برمي العظيم برمي حالي عندها وما بخاف، وكل مرة عم بتاكد عن هذا الشيء. يعني مأمن نفسي، مأمن حالي، مأمن حياتي، وكل موقف في الحياة بتطلع هيك ما بلاقي غيري. اي شيء بهي الحياة عم يصير معي، ان كان مادي او معنوي او على التيك توك او اي شيء، ما بتطلع حوالي ما بلاقي غير هالبنت، وصدقا للعالمين. واي شيء بيصير بهالدنيا ما بيهمني صراحة، طول ما هي جنبي خلص انا عم حس بالامان، وعم حس انه خلص في حدا اذا عملت هيك عامل هيك ورا. والله العظيم يا شباب حبيت اقولها لهي الكلمة، لاني كل موقف كل شغله عم يصير معي بتطلع هيك الوحيد الصادق، الوحيد الغير منافق، الوحيد المأمن فيه، الوحيد اللي حياتي اكيد.